برجر ماك وتحدي. عايزة تعملي لولادك برجر؟ تعالي خدي الطريقة دي واعتمديها. برجر ماك وتحدي، طعم وريحة وشكل. هديكي التريكات اللي تعملي بيها برجر ماك. عايزة اقول لكم مطاعم كتيرة اخدت مني الوصفة دي، وناس فاتحة بيوتها على البرجر بتاعي. زي ما بقولك كده، هيكش حاجة بسيطة زي برجر ماك بالظبط، نفس التست ونفس الطعم. وبصي، استحالة تفرقيه عن برجر ماك الخلطة اللي اشتروها من بره مصر. وتحدي انا مشهورة بيها من سنين السنين، وعايزة اقول لكم كل ما بنزل الفيديو ده الناس كلها بتحبه وبتشيره، وناس كتيرة بتدعيلي من قلبها من ساعة ما جربت البرجر بتاعي. يلا بينا اوريكي برجر ماك وازاي يحتفظ بنفسه وما يكشش ويقلب معاكي كفتة. احلى برجر ده ولا ايه؟ يلا بينا نشوف الطريقة والمقادير. انا بعمل 3 كيلو لحمة عشان بعمل مقادير شهرين. تمام، فانا هقولك مقادير الكيلو. انا الكمية اللي انا عاملاها دي 3 كيلو لحمة مفرومة، فانا هقولك مقادير الكيلو ايه. انا عندي كيلو لحمة مفرومة، هنحط عليه ربع فول صويا ومنقوع ومغسول بالشكل ده. الناس اللي بتقولك فول الصويا غلط، اعملي سيرش عند دكاترة كتيرة هيقولولك فيه بروتين، والكلام ده مغلوط ومش حقيقي. فانا الكيلو اللحمة المفرومة بحط عليه فول صويا، وده اساس اي برجر عالمي وطعمه حلو، ده اللي بيدي التست، خدي بالك. وعندي ربع كيلو ليا مفرومة. اللية دي ربع كيلو على كيلو لحمة مفرومة، فانت هتحطي ربع كيلو ليا. يا صراحة احنا ما بنحبش اللية الضاني، ممكن تحطي ربع كيلو دهون بقري. بس عايزة اقولك لو انت عايزة برجر ماك، هم بيحطوا ليا ضاني على اللحمة البقري. اللحمة المفرومة دي لحمة بقري بيحطوا عليها الدهن الضاني عشان يديكي تستماك. بعد كده هحط بيضتين على كيلو اللحمة المفرومة، وهحط كيسين من خلطة البرجر دي. الكيس ده بيتحط على نص كيلو لحمة مفرومة، فانتي لو هتعملي كيلو لحمة مفرومة بالمقادير اللي انا حطيتها لك دي هتحطي كيسين. وعايزه اقولك البيض اللي هيخلي البرجر ماسك نفسه ويديكي نفس الطعم بتاع ماك. هحط بصل بودر، توم بودر، وهحط فلفل اسود، وهحط جوز الطيب، وهحط كمان السبع بهارات، وهحط رشة ملح. ودي التوابل اللي هحطها مع خلطة البرجر زي ما انتوا شايفين كده. وهقلب كل الخليط ده في بعضه كده، وهنحطه في الكبة ونضربه ناعم زي ما انتوا شايفين. لو انتي عايزة برجر ماك والبرجر اللي بيتباع في الاماكن الغالية قوي، دي الطريقة اللي هي الضاني هي اللي بتديله التست. ولو انتي ما بتحبيش الضاني ممكن تستبدليها بالدهون البقري زي اللحمة البقري كده. هحط كل الخليط ده في الكبة ونطحنه كويس جدا، وبعد كده اوريكم الشكل هيبقى عامل ازاي. الكبة دي ما شاء الله بتشيل 5 كيلو، فانا كنت جايباها من عند ابو خالد ستور فانجزتني. حطيت الكمية دي على مرحلتين زي ما انتوا شايفين، ضربتهم كويس في الكبة. هقلب بقى المقادير دي كويس تاني عشان انا ضربتهم على مرتين في الكبة، ولازم التوابل تندمج والبيض وكل الحاجة اللي احنا حطيناهم. شايفين شكل الخلطة؟ في فرق يا جماعة. في ناس بتعمل برجر بيتحول معاهم لكفتة، ده مش برجر. ما في ناس بتحط بصل وتوم، البرجر ما بتحطلوش بصل وتوم. دي الطريقة الصحيحة للبرجر في الأماكن الغالية جدا. هجيب مكبس البرجر، وهجيب كيس بلاستيك افرده كده، وهحط القطعة من العجينة واحط الكيس فوق منها. اوعي تحطي اللحمة على المكبس كده، اللحمة هتلزق في المكبس بتاع البرجر. لازم كيسة تحت وطبقيها فوق منه بالشكل ده وتضغطي. خلاص كده انا خلصت الكمية اللي هتقعد عندي شهرين او 3. بحب اخلص منها مرة واحدة. الناس اللي هتقولي يا سارة البرجر ممكن يكون فيه مقادير او فيه حاجة او الكلام ده كله، خلينا متفقين ان ده فاست فود يا بنات، وان احنا مش هناكله كل يوم. بس انتي ضامنة اللحمة، وانتي ضامنة نظافة الحاجة ونظافة المكان ده، غير ان الكمية موفرة جدا، وفرتي عن بره بكتير. ف انا بحب اعمل اي حاجة في البيت حتى لو هي فاست فود. العيال بياكلوها مرة واحدة في الاسبوع، والباقي كله بنقضيه خضار وطبيخ. ساعات بنبقى عايزين نفصل، فدي كمية تكفينا ما شاء الله شهرين. ال3 كيلو لحمة مفرومة دول
فانا اديتك مقادير الكيلو، اعمليها زي ما انتوا شايفين. جبت الجريل ودهنته زيت وحطيت البرجر وحمرته وحطيته في العيش الكايزر، وحمرت شويه بطاطس وقطعت قوطه وفلفل وخيار مخلل وكابوتشي، والف هنا وشفا. والباقي ده زي ما انتوا شايفين كده انا بقسمه على المرات اللي احنا هناكل فيها بعددنا، واحطه في الفريزر، والف هنا وشفا. اي واحده تعمله وتجربه وعيالها يحبوه وهي تحبه وهي وجوزها، تدعي لي دعوه حلوه من قلبها. بحبكم في الله، ربي يحفظكم.